السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السمو الملكي الأمير عبد الرحمن بن مساعد بن عبد العزيز، أجمل تحية وترحيب بكم سمو الأمير، وشكرا على قبول هذه الدعوة، وهذا كرم منكم في مبادرة خليك في البيت. شاكرين في البداية سمو الأمير. أهلا أخوي عامر، سعيد جدا بمشاركتي بهالمبادرة. أشكركم على إتاحة الفرصة، وأسأل الله أنه يصرف عننا وعن بلادنا هالبلاء والوباء وعن جميع العالم، إنه سميع قريب. أمير، طبعا لك من المحبين على أصعدة كثيرة، أصعدة الشعر وذواقه وكرة القدم ومحبيها، ومؤخرا السياسة والطرح العميق جدا. أهل الرياضة يسألون طال عمرك، هل ابتعد سمو الأمير ابتعاد كلي عن الرياضة؟ أنا لما ابتعد عن الرياضة أصبحت يعني أتابع لها مثل بقية الجماهير. لا زالت الرياضة تشكل جزء مهم من متابعتي، محب لها، ولكن على صفوف المتفرجين، مع صفوف المتفرجين. الأمير ما شاء الله تمتلك كاريزما خاصة وثقافة خاصة جدا. المحبين يتساءلون من أكثر شخصية أثرت ثقافيا وفكريا على سمو الأمير عبد الرحمن بن مساعد وبنت هذه الشخصية؟ بدون شك والدي رحمة الله عليه مساعد بن عبد العزيز، الله يغفر له ويرحمه ويسكن فسيح جناته ويغفر الجميع موتاكم وموتانا. أمير رحم الله الوالد وجميع المسلمين والمسلمات. سمو الأمير، البعض يستفسر، ومن حقهم باعتبارك أنك شخصية مثالية للكثير من الشباب، وأدرك مدى تواضعكم ورفضكم لهذه الجملة، لكن كيف يجمع عبد الرحمن بن مساعد بين ثقافة وشعر وأدب ورياضة وثقافة وسياسة والحجج القوية التي تطرح في حسابها الخاص؟ كيف هذه التوليفة الكاملة حدثت؟ والله يا عامر، هذا يعني سؤال تنضح منه محبتك، فيعني ولا أستطيع أنني أقع في فخ أني أوافق عليه، ولكن خلني أتكلم بشكل عام. أي إنسان هو حصيلة تراكم علوم اكتسبها، ثقافة اكتسبها من قراءات وخبرات وتجارب، وقدرة تتفاوت من أحد لأحد على أنه في مواقفه وفي حديثه أنه يستطيع أنه يجعل هالتجارب وهالخبرات وهالقراءات تشكل رأي يستطيع التعبير عنه بشكل قد يقنع الآخرين. يعني هذا ما أستطيع أن أقوله بالعموم، وهذا حسن ظن بالغ منك بأخيك. طال عمرك سمو الأمير، الهلال وفي فترة ترأسك لنادي الهلال أدخلت عبارات جديدة في الرياضة. البعض كان ينتقد عبد الرحمن بن مساعد أنه رئيس مثالي أو رئيس خلوق. هل الآن بعد هذه السنوات وبعد ترك رئاسة النادي والمشاهدة من بعيد، هل تشاهد أنك أخطأت في أسلوبك الذي كان أسلوب محترم للغاية في تلك الفترة، وحتى استخدام بعض العبارات اللي كانت جديدة كالقوي الأمين، كبعض العبارات التي استخدمت في مجال الرياضة وهي لم تستخدم من قبل؟ هل ندم على تلك الشخصية التي ظهرت سمو الأمير عبد الرحمن بن مساعد، وإن عادت الأيام ستختلف شخصيته ومثلا تكون أكثر شراسة؟ لا أظن أنه لو يعني عادت الأيام، وليس هناك أيام تعود عموما، أنني سأغير مما انتهجته، لأنه أنا ما كنت للأمانة أتصنع هذا الأمر ولا أصف بالمثالية. أنا كنت أتصرف وفق يعني الأسلوب اللي أتصرف فيه في أي شيء، مش بس في الرياضة، يعني حتى في أي مجال آخر. لما أكتب، لما أقول رأي، أواجه بنفس الاتهامات أحيانا، يعني أو إنجاز أنها تكون اتهامات يعني. فلست نادم على الأسلوب، وأراه أسلوب صحيح. يعني من السهل أنك تتبع الموجة وتقول كلام لكي ترضي عامة الناس في لحظات عامة الناس تكون فيها يعني يمكن تكون مشحونة أو متشنجة أو ترغب بسماع رأي واحد لا ثانية له. هذا سهل أنك أنت تجاري الموجة. الصعب أنك تقول ما أنت مقتنع فيه، حتى لو
سفه الكثير من هذا القول، لأنه في نهاية المطاف، نهاية أي مطاف، لا يصح إلا الصحيح، وهذا اللي أنا أراه صحيح. سمو الأمير، أبغي أسألك أسئلة تهم الشارع الرياضي. أهم قرار اتخذته في فترة رئاستك لنادي الهلال وتعتبر أنه كان أكثر القرارات توفيقا من الله؟ أعتقد أنه الاهتمام بالبنية التحتية للنادي وتغيير منشآت النادي بالكامل وتجديدها، وفي نفس الوقت الشق الاجتماعي أصبح واضح بشكل كبير أثناء رئاستي لنادي الهلال. هذا شيء أنا فخور فيه، و يعني دور الاجتماعي يعني من أهم الأشياء اللي أذكر أني أنا كنت سعيد جدا فيها لما شاركنا في تزويج 100 من أصحاب الاحتياجات الخاصة. كان عندنا مسؤولية اجتماعية عظيمة في نادي الهلال، وكان فيها أخوان كرام يشتغلون فيها على يعني أكمل جهد، أخص بالذكر الأخ سعود السبيعي. فهذه يعني هذول الشيئين أعتقد أنهم من أهم الأشياء اللي أنا أتوقف عندها وأستطيع أن أكون فخور بها. وما هو القرار الغير موفق الذي ندم عليه أو لم يكن موفقا بالطريقة التي ترضي الأمير عبد الرحمن بن مساعد؟ كثير قرارات اتخذتها، بس كل قرار اتخذته سواء كانت نتيجته إيجابية أو سلبية، لما أتخذه ما أتخذه إلا بعد دراسة وافية لكل الظروف والملابسات في وقت اتخاذ القرار. لكن التوفيق في يد رب العالمين، ما تدري يعني ما في كتالوج للنجاح عشان تمشي عليه. ففي كثير قرارات أنا اتخذتها يعني كانت مناسبة وجيدة وآتت أكلها، وفي قرارات خاطئة أكيد أني أنا اتخذتها وكانت لها نتائج سيئة. يعني وعلشان كذا أنا لما أتكلم في الرياضة أو أعطي آراء دائما أقول الآراء هذه ليست ناتجة عن حكمة أو عن ذكاء، هي ناتجة عن أخطاء أنا ارتكبتها تجعلني يعني أسرد تجربة عل يكون بها عبرة لأحد ثاني لا يقع في نفس الخطأ اللي أنا وقعت فيه. ولكن هناك قرارات يعني يمكن يعني الناس شايفتها سواء كانت نتيجتها إيجابية، وأكيد حتكون شايفتها أكثر لو كانت نتائجها سلبية. مو الأمير، من كان أقرب رئيس نادي في فترة رئاسة كليك؟ الأخ خالد البلطان أبو الوليد. كان أقرب لاعب من لاعيبة الهلال لك وتحس أنه يفهم سمو الأمير بالنظرة؟ محمد الشلهوب بدون جدال. بدون دبلوماسية سمو الأمير، طبعا احنا ما نحاورك، احنا نطلب منك طلب أن نأخذ معلومة. من اللاعب اللي تمنيت أنه يلعب في الهلال في تلك الفترة كلاعب سعودي من الأندية الأخرى تمنيت أنك تضمه أو تتعاقد معه؟ من اللاعبين السعوديين في بداية فترتي بالتأكيد محمد نور، كنت أتمنى أني أنا يكون في الهلال. هذا اللي يخطر في بالي الآن. بس في لاعبين كثير الحقيقة جت يعني، بس المشكلة أنه كانوا بعضهم يبرزون سنة سنتين ثم يعني انخفض مستواهم، ولكن في بداية فترة رئاستي بالتأكيد محمد نور. شكرا يقولها لمن سمو الأمير في فترة رئاسته الآن بعد هذه السنوات؟ شكرا لمن تقولها؟ سؤال صعب لأنه كثير جدا يستحقون الشكر. لم أكن أعمل لوحدي، يعني كل الإنجازات اللي تحققت إن كان هناك إنجازات تحققت يراها أحد فهي نتيجة جهد جماعي كبير ونتيجة عوامل كثير وأشخاص كثير ساهموا في النجاح. فمن الصعب أني أشكر أحد وأخلي أحد في قائمة تطول. آسف تقولها لمن؟ بشكل عام لأي أحد أخطأت في حقه، وأكيد أني أخطأت في حق أحد في يوم من الأيام، يعني في أي مجال سواء كان في المجال الرياضي أو في أي مجال. أي شخص أخطأت في حقه وهو لا يستحق ذلك، لأنه في أناس تسيء لهم أحيانا وهم يستحقون أكثر من الإساءة. فأي شخص لا يستحق إلا الاحترام والتقدير وأنا أخطأت في حقه
أقول له آسف بكل رحابة صدر. ما هي اللحظة الأجمل في حياتك في رئاسة نادي الهلال؟ البطولة الأغلى ما هي؟ للأمانة ما أستطيع أني أنتقي لحظة، لأنه آه، أنا جيت لنادي الهلال كان في رؤساء قبلي حققوا بطولات وأكثر مني. الهلال ما كان جديد على البطولات، يعني أنا ما أضفت شيء من ناحية الإنجازات. يمكن مثل ما قلت لك أستطيع أن أعتز بالإنشاءات اللي عملتها وبالمسؤولية الاجتماعية، ولكن من ناحية البطولات ما أقدر أقول أنه في بطولة هي الأجمل، لأنها كانت امتداد لمن سبق وأتى من بعدي أيضا وأضاف. فالبطولات ليست شيء جديد على الهلال، يعني ما يعني لم أكن بدعا من الرؤساء في تحقيقها، خصوصا الفترة اللي جيت فيها. فبالتالي ما أقدر أقول أنه كانت ستكون لحظة جميلة جدا لو كنت استطعت أني أحقق وأنا رئيس بطولة آسيا اللي الحمد لله تحققت بعدي ب3 سنين أو 4. السنة هذه كان لو أخذنا الكأس أمام سيدني ونيشيمورا كانت ربما ستكون البطولة اللي سأتذكرها من ضمن البطولات. ولا باقي البطولات يعني أنا حققت 2 دوري وفي رئاستي و5 كؤوس ولي عهد، وهذا ما هو شيء جديد أو شيء يعني فاق من سبق أو من لحق. الأمير بعد مرور السنوات وهدوء الأعصاب وتتويج الهلال بطل لآسيا، كإيمان شخصي لسمو الأمير، ما حدث أمام سيدني هل كان سوء طالع، عدم توفيق، أم كانت هناك مؤامرة؟ ما هو الظن اللي داخل سمو الأمير؟ وطبعا في سوء توفيق أكيد، يعني رب العالمين ما كتب هذا الأمر، وأمر مكتوب يعني. ولكن بدون جدال، أنا ما أبغى أقول مؤامرة، ولكن بدون جدال أنه ما فعله نيشيمورا في تلك المباراة، وحتى على فكرة في المباراة الأولى كان حكمها إيراني برضه ما كان حكم جيد. ولكن تحديدا ما فعله نيشيمورا لا يندرج أبدا تحت أنه هذه سوء توفيق وحظ، وهذه يعني فاعل. يعني نيشيمورا تعمد أن ينحر الهلال من الوريد إلى الوريد بقرارته التحكيمية في تلك المباراة. ولكن أن تصل إلى درجة أني أصفها بالمؤامرة لا، ليس عندي أدلة على ذلك. ولكن يعني أستطيع أن أقول بضمير مرتاح أن نيشيمورا كان متعمدا، يعني متعمدا الحاق الضرر بالهلال. لم تكن أخطاء تحكيمية، كان تعمدا تحكيميا لإعطاء البطولة لفريق لا يستحق البطولة. ما هو الهدف الأغلى اللي أكثر هدف فرح عبد الرحمن بن مساعد لما كان رئيس للهلال؟ والله يا عامر تصدق ما أذكر، يعني ما في هدف راسخ في ذهني أنه يعني فرحت فيه بشكل أكيد فيه، بس ما يحضرني الآن، لأني مثل ما قلت لك البطولات اللي حققتها يعني ما كانت تستدعي. أكيد فرحت وانبسطت بس ما كانت يعني في مباريات أتذكرها يعني ما صعب تغيب عن الذاكرة، ولكن أهداف لا، ما في يعني ما يحضرني الآن. طيب سمو الأمير، أكثر هدف دخل مرمى الهلال وزعلك؟ أذكر هدف ذبهان في إيران في دور ال4 اللي في إيران هناك، كان هدف فاول وكنا الأفضل في تلك المباراة، وكان في ضربتين جزاء ما احتسبت لنا أذكرها جيدا. كنا الأحق بأن نخرج متعادلين في تلك المباراة، ولكن هذا الهدف أزعجني جدا يعني. والله يطيبك يا سمو الأمير، هو اللي يخلينا نطمع في المزيد من الأسئلة. هل يتضايق سمو الأمير لما تستخدم بعض الصور الخاصة به، مثلا احتفاليته أو عبارة اقعدوا من قبل المجتمع السعودي اللي هو في طبيعته فكاهي؟ تتضايق أنت سمو الأمير من هذه التصرفات؟ لا بالتأكيد لا، يعني خصوصا اقعدوا ما ضايقت يعني، لأنه نبغى الناس تقعد في بيوتها يعني، اختيار طريف ليس مضرا. ولكن أحيانا يعني يضع بعض الأشخاص صورا يعني
بهدف الإساءة، يا أما بتشويهها، يا أما وضعها في غير سياقها، يا أما مش بس صور، تغريدات. يعني مثلا أعطيك مثال، حدث مثلا لما توفي الأمير سلطان بن عبد العزيز رحمة الله عليه، إني كتبت تغريدة الله يصبرنا يعني، أو حاجة زي كذا يعني، تعبر عن حزني الشديد على رجل يستحق أن يحزن عليه، يعني رجل عظيم الله يغفر له ويرحمه ويسكن فسيح جناته ويجزيه خير على كل ما قدمه لبلاده ولأمته وللناس وللمجتمع بشكل عام، كان من أكرم الرجال. فلما تؤخذ هذه التغريدة مثلا بعد هزيمة للهلال وتنحط، يعني أنت قاعد تخرج شيء نبيل من سياق وتسقطه على أمر يعني أقل قيمة بكثير من ما كتبت عنه التغريدة. هذا يضايقني. أما غير كذا يعني حتى الإساءات إن جيت للحق أنا ما عاد تضايقني، يعني هذا من مزايا رئاستي للنادي جماهيري كالهلال، جماهيريته الأولى في السعودية، إنه تصير يعني فصرت إذا أصابتني سهام تكسرت النصال على النصال، ما عاد يعني يصير جسم الواحد سميك على ما قالوا، ما تأثر في الإساءات. سمو الأمير، الطرح السياسي اللي تطرحه وهو طرح نبيل ودفاع بالحجج عن ما يحاك ضد المملكة العربية السعودية وهي قائدة الأمتين، هل سيستمر الأمير عبد الرحمن بن مساعد في هذا النهج؟ وهل هناك مطالبات بأن يتوقف بعد أن دحض كل ما يطرحه الإعلام المضاد لنا؟ هذا أنا أشوف أنه دور أي أحد، ولست أنا للأمانة من يقوم بذلك، ولكن كمان لن يعني كذلك لن أتواضع وأقول أنني لا أجيد ذلك. يعني أنا يعني عندي الحمد لله رب العالمين قدرات وخبرات اكتسبتها أستطيع أن أزعم أني سخرتها بشكل أمثل للدفاع عن بلدي، وفي كثير ناس كل حسب قدرته، هناك من هو أقدر مني على ذلك وفعل، وهناك من حسب قدراته أيضا يعني فعل ذلك. فأنا بالنسبة لي أنه عندي منبر وتأثير أستطيع أن أقول أنه ليس محدودا، لأنه المبالغة في التواضع غرور. لابد أن أستخدم هذا التأثير للدفاع عن قضايا بلدي لأن أراها نبيلة ومحقة، وهذا سيستمر بالتأكيد سيستمر. أحيانا يعني في ناس دائما تسألني ليش رديت على فلان أو ليش رديت على فلانة، وأعيد الإجابة لأنه مهم أوضح. أنا أحيانا أرد بغض النظر أو بمعزل عن تفاهة الشخص اللي أرد عليه، أرد على فكرة هو طرحها مسوية لغط فلا بد من إيضاحها، فهو كومبارس بالنسبة لي، مش هو الشخص لا يعني الرد عليه إعطاء أهمية، ولكن الموضوع اللي أثاره عليه لغط لا بد من توضيحه بصورة مثلى لكي تقفل هذا الباب في حرب الحجج المتبادلة. اللي أرى أنه إحنا في المملكة العربية السعودية الحمد لله رب العالمين لسنا دولة خالية من الأخطاء، ولكن بالمجمل الحمد لله رب العالمين مواقفنا مشرفة مما يجعل حججنا قوية. سمو الأمير، ونحن نصل للفقرة الأخيرة في حوارنا، لازم أرجع للهلال ولجمهور الهلال. من هي أفضل صفقة كلاعب مواطن أو أجنبي، وما هي الصفقة الأسوأ؟ أفضل صفقة كلاعب محلي كثير والله، ولكن يعني بالتأكيد ياسر الشهراني اعتبرها من أفضل الصفقات المحلية على الإطلاق. أجنبيا الحقيقة في كثير لعيبة، يعني أنا أشوف تييغو ورادوي والهامسون حتى ليونغ، يعني هذول الأربعة كانوا علامات فارقة. أسوأ صفقة بدون جدال كانت إيمانة. النجم التاريخي الذي يعتبر نفسه عبد الرحمن بن مساعد من محبيه في كرة القدم السعودية. 3 هم أو 4 إنجاز لي، يعني 4: ماجد عبد الله، يوسف الثنيان، سامي الجابر، محمد الدعيع. الله سمو الأمير، 3 من لاعيبة الهلال فيها تعصب. لا، هذا طبعا باب الدعاء بسموك. أخيرا أكيد الجمهور الإماراتي بيقول لي ليش ما استغليت الفرصة وسألت سمو الأمير من هو ناديه المفضل في الإمارات؟ أحب العين الأماراتي.
والأمير أنا شاكر لك شكر جزيل ولروحك الطيبة ولتواضعك الكبير ولهذه الفرصة الكبيرة اللي أنا يعلى مستواي فيها لما أحاور شخص بقيمتك وقامتك وفكرك. سمو الأمير، الرسالة التي توجهها للشعب السعودي أو الشعب العربي أو المسلمين كافة في هذا الوباء، وأنت شاركت معنا في هذه المبادرة، مبادرة خليك بالبيت، أنا شاكر لك، ورسالتك في نهاية الحوار بعد التحية والتقدير. سعيد جدا بهذا الحوار أخوي عامر، يعني أنت بالنسبة لي أخ عزيز وصديق كريم ومهني رائع، أحبك وأقدرك وأحترمك، فلم أتردد للحظة حينما طلبت مني إجراء هذا الحوار للأسباب اللي ذكرتها ولأهمية أيضا المبادرة. طبعا أنا أعتقد أنه إنجاز لي أن أتكلم عن السعودية، وأرى أنه السعودية أثبتت أنها تهتم بالإنسان وبكل ما تمثل كلمة إنسان من معنى. أنا فخور جدا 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 ببلدي وبقيادتي وبالإجراءات اللي اتخذتها لصالح الإنسان قبل كل شيء. يعني في دول كثير في العالم نظرت إلى موضوع الوباء الحاصل الآن نظرة اقتصادية، نظرة سوق، نظرة تنمية، يعني كانت الصحة موجودة صحيح، ولكن ما كانت هي الأولوية. السعودية لم تكن كذلك. أنا مبسوط جدا بالوعي المجتمعي اللي حاصل إلى حد كبير، ولكن المشكلة نفس الشيء. يعني فخور أيضا بدولنا الشقيقة، وبالتحديد لما أقول الدول الشقيقة الإمارات أيضا وبالإجراءات اللي اتخذتها، وكمان بعض الدول العربية أيضا اتخذت إجراءات. أتمنى السلامة للجميع. وهذا المرض ليس فيه يعني تمنيات الإنسان لا تكون محصورة يعني على قرب الدولة أو علاقتنا فيها، لا، هذا يعني الواحد يتمنى أنه رب العالمين يكشف هالبلاء عن الإنسانية كلها. يعني حتى الدول اللي بيننا وبينها مواقف يعني تصل إلى العداء، الواحد يتمنى السلامة لها، لأنه هذا مرض ضد الإنسانية. ما في الفيروس ما يفرق بين هذا الفيروس الذي لا يرى بالعين المجردة لم يفرق بين دولة كبيرة أو دولة صغيرة، أو بين غني أو بين فقير، أو بين رئيس أو بين مرؤوس. سبحان الله سبحان الله. يعني رب العالمين اللي قال وما أوتيتم من العلم إلا قليلا يريد يثبت للبشرية جمعاء أنه الإنسان مهما بلغ ضعيف، أنه يعني فيروس لا يرى بالعين المجردة. شوف كيف معطل العالم كله. الله يكفي الشر إن شاء الله ويكشف هالبلاء. مهم جدا الالتزام بالتعليمات، يعني مهم جدا أن احنا نقعد في بيوتنا. طبعا السعودية طبقت حظر جزئي، ولكن أنا ما ألاحظ أيضا المشكلة أنه القلة التي لا تلتزم ممكن يكون خطرها كبير، لأنه شخص واحد في كوريا الحادية 31 عدت آلاف الأشخاص. هذا مثال. المرض هذا مشكلته يعني في جانب يدعو للتفاؤل، والجانب الآخر يدعو للتشاؤم الشديد. التفاؤل أنه مرض ما هو بنفس خطورة خطير، ولكن ليس بخطورة عائلة كورونا السابقة، يعني أقل خطورة منها، 80% منه يشفى، ولكن خطورته على كبار السن، على اللي عندهم أمراض مزمنة. ومين في بيت من البيوت ما في كبار سن، في جدة أو أم أو أب، أنت ممكن تتسبب باستهتارك، أي أحد منا باستهتاره ممكن يتسبب بإلحاق الأذى بأقرب الناس له. فهذا الأمر يجب يعني أن احنا ننظره بعين الاعتبار. مشكلة الانتشار السريع أنه إذا لا قدر الله أصيب المجتمع بأسره مثلا أو كميات كبيرة منه بالمرض في نفس اللحظة، ما في مستشفيات تستطيع أنها تفي بعلاج هؤلاء، لأنه غرف العناية المركزة في كل الدول المتقدمة قاعدة تعاني. شوف إيطاليا، شوف أسبانيا، شوف أمريكا، يعني في أصلا يعني غرف العناية المركزة وأجهزة التنفس. طب في حالات أيضا غير الكورونا تحتاجها، وحالات مستعصية لابد منها، فالدول ما تلحق، فينهار النظام الصحي فيها إذا ما التزمنا احنا بالبقاء ببيوتنا. وحتى في البقاء ببيوتنا أيضا نلتزم بسلوكيات، أنه يبقى بينك وبين الناس مترين، بينك وبين أهلك، عدم المصافحة، عدم يعني من البر أنك تقبل يد والدتك ووالدك، ما هو وقته الآن. البر أنك أنت تسلم عليهم من بعيد. في ناس استبدلت المناسبات الاجتماعية عندنا مثلا في وقت عدم الحظر، كأنه الفيروس يعني
ينام ويصحى بالليل وقت الحظر. فبالتالي هذه أمور بسيطة ينبغي أن نتنبه لها، وأن نعرف أنه يعني مسؤولية عظيمة علينا جدا أن احنا نقعد في بيوتنا ونطبق الإجراءات ونحرص على النظافة الشخصية وعلى غسيل اليد بالموية والصابون إلى ما رب العالمين يفرج هالأزمة. وفرجه قريب، وسبحانه هو القادر المطلع على أحوالنا. نسأل الله أنه يكشف هالبلاء وهالغمة عن العالم أجمع. شاكر لك مرة أخرى أخوي عامر، وسعيد جدا بهذا الحوار.